السلام عليكم، مرحبا بكم عند الاخوين. ان شاء الله غادي نقول لكم نوريكم اليوم ان شاء الله الرحمن الرحيم الاشواب والاشكال ديال الانواع. ان شاء الله كاين ال simple، كاين البروكار، كاين المطروز، وان شاء الله غادي نوريكم حتى الخوامي، الاشكال والانواع فيهم ديالو ان شاء الله. وغنوريكم حتى الفطور. خويا سعيد نوريهم حتى تتواجدوا حنايا ان شاء الله. خويا سعيد. قرب مسجد السلام في ولاد وشيخ، البلاصة اللي تجي من الشارع ديال المسيرة خبازه. وريهم خويا سعيد خويا غادي تجي عاوتاني من المهدية صبا سميتو اليونس، البلاصة اللي تيجيو منها هو المحل هو فين تتواجد. وريهم خويا من الدجاج البلاصة فين تيجيو. اجي خويا نوريهم ال simple بعدا، ها هما اشكال الانواع ديال ال simple. ها انت شتي، ها هما وريهم اخويا الاشكال. هذا ال simple هذه الخديه ديالو، ها شوف الرومي هو، ها هو البروكار اخويا سعيد، وريهم البروكار. ها الغرزه فيهم ثلاثة د الانواع. ها الخديه ديالهم اخويا، ها هي غرزه فاسيه. زيد اخويا هادو كذلك الاشكال ديالهم. ها هو الخوامي، نوريهم شي الخوامي اخويا سعيد. ها انت فيهم ثلاثة الألوان. ها هو هذا الخوامي كذلك، هذا السطوري، هذا الخوامي خويا سعيد. نوريهم اخويا سعيد المطروز. ها انتم القرقاع، ها انتم روميان. هما الخديات، ضرب لي على الخديات اخويا سعيد بليزه. زيد اخويا سعيد، زيد وريهم عاوتاني هاد الموديل عاوتاني ديالهم هنا مطروز. هذا هو الطب روميانات. ها انت اخويا سعيد، شوف استخلي شوف. زيد اخويا سعيد وريهم عاوتاني. ها اسود، نوريهم عاوتاني البروكار. ها انت اخويا البروكار، وريهم البروكار. زيد شي وريهم هنا عاوتاني اخويا سعيد. هانتوما اللوينات ديالهم، اشكال وانواع ديالهم. عاوتاني كذلك هاد الباج، ها هما كامل الاشكال والانواع ديال المطروس ديال البروكار. عفوا، ها نتوما كذلك، ها اللوينات هادو كاملين زوينين. ها نتوما عاوتاني وريهم عاوتاني هادو. وريهم اخويا الصالون، وريهم الصالون. يلا مرحبا بكم، وان شاء الله اجوا عندنا اقرب وقت ممكن. والسلام عليكم، وقطعوا الله يدير الخير.